صحة رمضانكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة في مطبخ كوندور. اليوم عندنا طبق شوية spécial وين غادي نديرو حاجة واللي هي البريك التونسي ولا العنابي، هو كيف كيف ولكن بريك ولا يختلف. براك؟ سمعت بريك. حتعاودي البراك. احمد هيك بيك. قالوا لي بالاعداد. مرحبا بك. جيتي بلا بيا؟ لا هكذا بالضبط. مرحبا مرحبا. وش راكم لاباس؟ الحمد لله. رمضانكم ان شاء الله. بريك ولا براك؟ لا. وش البريك الفرق؟ حاجة والبوراك حاجة واحدة اخرى. البوراك يكون سيجار، البريك تختلف المكونات تاعه من الداخل وتختلف الشكل ايضا. okay خلص تفاهمنا، معناتها نروح يلا. للمكونات. ونديرو في رحبه. okay. دروك احمد عندنا المقادير تاع البريك تاعنا. وانا شوف. جاهز. راني نشوف فيك. شو المقادير تاع البريك يتبدلوا على حساب الناس كيما تبغي، parce que كاين اللي يديروه بال thon، كاين اللي يكثروا الهريسه، كاين اللي ما يديروش الهريسه. بصح هو في الوصفة الاساسية البطاطا والهريسه ما ينقلعوش منها، c'est-à-dire يتبدل الكفتة ولا تبدل ال thon ولا دجاج ولا thon كل ولا واحد حسب وش يزيد. وش يحب. صح. دروك غادي نديرو حنا تاع اليوم غادي نديروه بالكفته، نديرو الهريسه وشوية معدنوس وشوية صوالح، ان شاء الله يخرج شباب. ان شاء الله. وغادي نديرو اليوم صحي ونديرو مقلي عادي. okay. تمام. غادي نسيو في ال air fryer صحي للناس اللي تبغي الاكل الصحي، surtout في رمضان ما يقدوش المعدة وكاع، وكاين اللي يبغوا المقلي عادي. d'accord. صحيح، يلا نبداو. يلا. دروك نبدو طريقه اللف تاع البريك تاعنا. اول حاجة اللي تكون كاينه ايه، وباش يكون في علمك نديرو زوج وراقي تاع ديول باش ما يطرطقناش، parce que البيض كي نديرو حبه تقد تسيل. صاي. Okay. الحاجة الاولى هاي نديرو معلومة مليحة. نديرو البطاطا. okay. نديروها هكا في الوسط ونخلو المكان للبيض. نديرو شوية تاع كفته ولا ال thon ولا على حسب الناس. زيتون، معدنوس. هادي ما غاديش نديروها حارة، بصح غادي نديرو الهريسه شوية من الفوق. عطينا مغرف صغير احمد. يلا. بلعو هكا، زيدو هكا، سهل هذا في التبلع. كاين اللي يبلعوه بشكل دائري وكاين اللي يبلعوه كيما هكا، بصح زعما الناس اللي ماشي موالفه ديرة هذه طريقه اسهل باش تساعدها في الطبخ. هاك الجديد من كوندور، قلاية هوائية بدرجين مستقلين تجمع بين السرعة والراحة، سعة 11 لترا، 7 و4، قوة 2600 واط، وشاشة رقمية، 10 برامج قابلة لإعادة البرمجة، الحرارة والوقت قابلين للتعديل، مع خاصية synchronization، زيت قليل وبلا زيت، ونتيجة هايلة. كوندور، صحة وبنا في نفس الوقت. دروك احمد هذا هو البريك تاعنا. يعطيك الصحة. كي بان لك؟ والله كثير عجبني صح؟ الالوان. هذا الصحي وهذاك يبان لي المقلي. الفرق كمان هون، الالوان ما شاء الله زاهيه وبنينه، وتبان فعلا فعلا مريحه صحية من صح. غير زيت وهيك، وهذه تبان خفيفة كمان وطيبة إن شاء حتى الله. الزيت ما فيهاش بزاف زعما. عجبني خفيف. انا شكل البيض هيك السائح يشهي. نستنى الاذان. يلا. طبعا هذا البريك نحن طيبناه بمنتج تاع كوندور اللي موجود على ال QR code اللي موجود على الشاشة. ما عليكم غير تعملوا scan، تروحوا لمتجر بروكسيما الالكتروني، تشوفوا المنتج اكثر، تتعرفوا عليه وتطلبوه حتى يوصلكم لعندكم على الدار. والان صار موعد السؤال. السؤال اليوم يقول: ما هي اسم المنطقة التي تشتهر بالبريك المنطقة الجزائرية. زيدوا بالتعليقات وعلقوا اكثر لحتى تكونوا فائزين معنا في كل يوم. إن شاء ان شاء الله. وصحة صحة فطوركم. فطوركم. Condor, prenez votre envol.